ممكن انور لمبه على صباعي. انت شاكك فيا ليه؟ ماذا يحدث خلف الكاميرا؟ ده جهاز كشف الكذب، هجربه معاكم زي ما اتفقنا بناء على الاسئله اللي سبتها لنا في الكومنتات. طيب فكره الجهاز ده باختصار ان هو بيلسعك لما يحس ان انت بتكذب، وهي اللسعه سخيفه شويه. معايا محمود معوض بالمناسبه، هو اللي بيصور كل الشغل بتاع هاو تو، هو اللي هيسالني النهارده وهيختبرني عشان ايه، عارف شويه تفاصيل زياده. جربت اكل او منتج قبل كده كان وحش وقلت عليه حلو؟ مستحيل، مفيش اي منتج او حاجه بنجربها او بنقيمها وبشكل موضوعي بنقول عليها عكس الحقيقه. اجابه صحيحه. اظن دي حاجه، السؤال ده اتكرر كتير قوي. في جزئيه المنتجات بقى، دينا ام بتسال، بتقول لك الحاجات اللي بتبقى اي كلام بتعملوا بيها ايه؟ احنا اللغز ده بنتسال عليه كل فيديو تقريبا واحنا مش هنجاوب عليه، هنسيب ده دايما اللغز اللي هو ايه شاغلكم وكل الناس بتفكر فيه. عايزين نتكهرب بقى، مش اكدب بقى يا اخي. انا قلت هقول كل حاجه بصراحه. السؤال الجماهيري بتاع الارتباط، فالناس كلها عايزه تعرف انت مرتبط ولا لا. مش عارف ليه بس ماشي. خلينا بقى نشوف انت هتكذب، ممكن تكون مرتبط من أصل ورانا. هكدب هتعرفوا. لا ممكن تكون محمود مرتبط انا قاعد من ورانا. معاكم 12 ساعه في اليوم. يا عم وارد بالليل كده تكون مرتبط بحد. بقى هرتبط بالليل من ما اعرفش 8 ل 8 الصبح. ما اعرفش بقى. انا مش مرتبط وكان هيبان عليا. ما تفكرش ويعني لا بفكر بصراحه، ودي حاجه ما فيهاش كدب، بس هكدب ليه لو مرتبط؟ والله مش مرتبط فعلا. ناخد سؤال عادل بيقول لك احنا ولا مليون جنيه؟ انا افضل اجاوب على ده من غير، لانه انا مش هكدب في دي. يعني الحقيقه انا بجد، ودي مش مجامله او كده، انا فعلا بعتبر المتابعين بالذات بعض الناس اللي بيشاركوا معانا كتير بعتبر ان هم فعلا زي العيله، فاجابتي مليون جنيه طبعا. والله غاليين عندي بس المليون جنيه اغلى بصراحه. طيب في سؤال عندنا، فيروز جمعه بتسال بتقول لك ماذا يحدث خلف الكاميرا؟ مش محتاجين جهاز ده بيتهيألي. طيب خلف الكاميرا ده بقى ده سيرك. احنا مش شغالين في مكتب، احنا شغالين في سيرك. عندنا آية بتجري ورا محمود طول الوقت وبتقول عليه كفتاجي. دي حاجه على جنب. عندنا اروى طول الوقت عندها حاجه بتشمها في مناخيرها محدش شممها غيرها. طيب عندنا علي بيقول لك غشيت في امتحان مهم قبل كده؟ ده وش حد بيغش؟ لا طبعا، ثانويه عامه ما غشيتش في الحاجات لكن والله ما غشيتش فعلا. ما غشيتش في المهم، ممكن اكون غشيت في الحقيقه مثلا الامتحانات اللي هي اللي بس غشيت. في سؤال غريب قوي بيقول لك، فرانكو محمد بيقول لك الانسان لحمه ولا فراخ؟ الانسان دهون كتير. الانسان دهون ومحتاج يعمل دايت كل شويه ويقفل بقه. عندنا انور السيد كمان بيسال بيقول لك، استنى بس، سؤال عاطفي ولا مالي؟ عشان الموضوع ده شاغل الناس قوي. عاطفي. يلا. عمرك دخلت بروفايل حد قبل كده على البيج وعملت له اد؟ ليه يا انور كده؟ انور استنى بقى، انت ممكن تكون عملت كده من ورانا. ما انت طلعت مرتبط واحنا لا يا انور والله ما قالش كده، ما دخلتش على بروفايل حد، ولا هو ممكن حد بيدخل على البروفايل بتاعي بس انا ما بعملش كده والله. لا ثقه اسمع، مش ههزر في الكلام. لا يا جماعه، اللي فيكوا انا دخلت على البروفايل بتاعه يقول، يعني عشان بس ناكد ان ده ما حصلش. يا رب ما يبقاش بيتفرج على الحلقه. يلا يا سيدي قول عندك ايه تاني؟ في حد كان سائل قال مين صاحب فكره القناه؟ دي فكرتي اخر 2019، بدأنا ننفذها في يناير وفبراير 2020 وقت الكورونا بالظبط. بدأنا وجات لنا كورونا بعدها. طيب الشات بتسأل بتقول لك بتحب مين في فريق العمل؟ يا نهار ابيض، انا بحب فريق العمل كله، هم الاقرب لقلبي، هم اصحابي على فكره، مش بكذب بجد، هتلاقي اهو بجد بحبكم والله. حد كمان بيسأل بمناسبة الحلقات بيقول لك هل الحلقة بتتصور في يوم بس؟ الحلقة بتصور في يوم ولا في قد ايه؟ والله الحلقة بتصور في يوم ساعات، وفيها ساعات بتاخد يومين يعني. واحيانا ممكن حاجة نكمل في يوم تالت لو في حاجة بسيطة. رندا بتسألك بتقول لك ايه أكتر حلقة تعبت فيها وما ده بؤس ده بقى، ده الحلقة انت بتتعب فيها واحنا بنتعب فيها وعمار بيتعب فيها وآية بتتعب يعني. ده تقليب مواجع ده. بص، عادة الحلقات اللي ما بتتشافش دي يعني احنا فعلا بنبقى متضايقين، يعني انه الحلقات كلها بيبقى وراها مجهود حقيقي كبير من كل الناس، يعني اولهم محمود في التصوير وعمار في المونتاج. يمكن اكتر حلقه احنا كنا عملنا مره موسوعه الباستا لو فاكر، عملنا جزئين، جمعنا كل الانواع بتاعه المكرونه اللي في العالم وجربناهم. اول جزء اشتغل كويس قوي قوي، يمكن جاب اكتر من مليون وشويه. الجزء الثاني بقى خايش خالص، يعني ما جاش تقريبا. الحاجات اللي بتجربها دي بتكون شاريها ليك ولا بترجعها تاني؟ اي منتج او اي حتى الحاجات بتاعه الاكل اللي احنا بنجربها دي بنبقى شاريينها ودافعين فلوسها لاكتر من سبب، ضمنهم انه حتى التقييم بتاعنا او الحكم يكون موضوعي. اذا حد عرض حاجه هديه بيحصل ده كتير للناس، ان انا هبقى اونست في الريفيو بتاعي او هقول الحاجات زي ما هي سواء الناس وافقت او ما وافقتش، بس ده اللي احنا بنعمله يعني. اسراء موسى بتسال بتقول لك انت بتجيب افكار الفيديوهات منين؟ بص، احنا تيم حوالي 11 شخص،
كل واحد بيطلع افكار لوحده، اما بيبقى عندنا موضوع عام عايزين نتكلم فيه فبنطلع فيه افكار، عايزين افكار في كذا، او حد بيقدم فكره لوحده، او بنقعد كلنا نتناقش ونتشاور في الافكار. طيب عندنا سيد عادل مهتم بالشؤون الماليه، يقول لك مكاسب فيديوهاتك بتغطي تكاليفها. والله احنا بنحاول يعني بجد، بنحاول نعمل كده، يعني ادعوا لنا او اتبرعوا لنا. جبت كام في ثانويه عامه؟ انا كنت شاطر، انا جبت 94 ونص، 94 و4 من 10 بالظبط. انا اشطر منك على فكره. جبت كام؟ انا كنت جايب 96 و7 من 10. لا انا كنت بلعب كوره في شويه في الساعتين اللي انت كنت بتذاكر فيهم زياده دي. سلمى بتسال بتقول لك ازاي بتقدر تتكلم بنبره صوت ثابته في كل الفيديوهات وبشكل رسمي؟ طيب انا ما كانش في طريقه، يعني ما قعدتش بالورقه والقلم اقول كذا كذا انا هعمل كذا كذا، هي جت كده يعني. في الاول خالص كنت بعمل حلقات بظهر اتكلم فيها، وبعدين جت الفكره بتاعت ان احنا نجرب الحاجات بالصوت بس، وحلقه بعد الثانيه بعد الثالثه اتشكل الصوت اللي انتوا بتسمعوه ده من غير تخطيط ما، يعني هو جه كده فعلا. طيب بمناسبه الصوت بقى، في يعني ناس كتير بتقول لك بقى انا بنام على صوتك، وناس مش عارف ايه. انا ده الكومنت ده غريب قوي بالنسبه لي، مش عارف اتبسط ولا اتضايق يعني. ده ثابت، ده كل الفيديوهات تلاقي حد داخل كاتب لك كده. يعني انا قصدكم ان انا ممل ولا ايه؟ في حد بيقول لك انت ليه ما فكرتش تشتغل في الاذاعه؟ والله فكرت، مش ما فكرتش، بس هي ما جاتش فرصه. يعني انا بحب الاذاعه جدا من زمان، واكتر من حد قال لي ان انا اصلح، يعني ممكن الدنيا تمشي، ومنهم ناس متخصصين كمان، صحفيين كبار، ناس اساتذه في كليه اعلام. طيب علاء حشاد او الاء حشاد مش عارفين عشان الاسم بقى غريب قوي، بيقول لك تقيم محتواك بكام من 10؟ شايف نفسي بحاول اعمل الحاجات اللي انا بحب اعملها، بندور طول الوقت ورا الحاجات الحقيقيه. يعني مثلا لو جيت بصيت على الحاجات اللي احنا بنعملها، سواء مثلا المنتجات، الحاجات الغاليه والرخيصه، ايه الاحسن، ده ولا ده، الخرافات، الحاجات اللي الناس في الغالب بتبقى مصدقاها، سواء معلومات صحيه او غيره، بنبقى عايزين ندور فين الحقيقه او فين الحاجه الصح اللي تقدر تعتمد عليها. البنت اللي ايديها سمراء في الفريق معاكوا اسوانيه ولا منين؟ اروى من النوبه. اروى بتظهر احيانا في فيديوهات بتاعه الطبخ وبنص الثمن، وبتعمل الحاجات بتكلفه اقل. في سلمى بتسال بتقول لك هو في اكتر من قناه هاو تو حول العالم؟ هي هاو تو بالعربي الوحيده في العالم، يعني هي الاصل، مش فرع لحد بره. هي الفكره باختصار ان احنا لقينا محتوى هاو تو ده، او محتوى ان انت تقول للناس او الناس تدور على ازاي تعمل الحاجه، ده محتوى مهم جدا والناس كلها بتحتاجه، وما لقيناش في المحتوى العربي ناس بتعمله بشكل احترافي ودقيق، فقررنا نعمله احنا في هاو تو بالعربي. ثم جت فكره التوسع للخليج باننا نعمل صفحه جديده اسمها هاو تو خليجي، بنشتغل فيها على منتجات الخليج، المطاعم، الاخبار، كل ما هو له علاقه بمنطقه الخليج، خصوصا التطور اللي بيحصل هناك تحديدا في السعوديه. يعني فهاو تو بالعربي وهاو تو خليجي ما لهمش تاني فروع او اماكن في العالم غيرهم يعني دلوقتي. طيب لو عجبتكم فكره الحلقه دي قولوا لنا في الكومنتات، ممكن نعمل جزء تاني منها، وساعتها هتحضروا لنا اسئله تانيه، بس تبقى ايه، اهدى، بلاش ندخل في موضوع الخيانه والفلوس والحاجات دي.